فينيسيوس تحمس وطلب واحد الطلب من بيريز باش يقبل يجدد العقد ديالو مع ريال مدريد، وهذا الشيء اللي غنهضروا عليه في هذا الفيديو. كما كنعرفوا كاملين فينيسيوس والريال مشحال هادي وما كيتفاوضوا باش فيني يجدد العقد ديالو مع الريال اللي غيسالي في 2027، يعني بقات ليه اصلا عام في ال contrat ديالو وغيولي لاعب حر. فالريال قدمات ليه العرض ديالو ديال التجديد ومده طويلة هادي وهو مجرجره، داخلين في مفاوضات، زيدني 200 درهم، نقص لي 500 درهم في هادي، حقا منحه التوقيع، حقا salaire قدا وقدا. حتى سيدي خرجت واحد الخبر قال لك على انه فينيسيوس طلب من بيريز انه يعطيه اكبر salaire في النادي اكثر من مبابي. قال ليه السلام عليكم. عليكم السلام عمي بيريز، بغيتك تعطيني اكبر salaire اكثر منهم كاملين، اعطيني انا ال salaire الواعر هنايا، اعطيه لي انا باش نجدد معاكم. كيفاش؟ ها واش اتفقتي الصباح وقلتي حقا ما حقا جي ناخذ انا اكبر salaire، انا راه فينيسيوس، فهمتيني؟ واش تتحمستي؟ شكون هذا اللي قال لك هذه الفكرة هذه مني فقتي الصباح؟ واش فكرتوا فيها قبل ما تقولوها ولا ما كتعرفوش بيريز ولا ما فهمتش؟ تحمسوا فجأة، كان جالس قال لي راسو اجي نمشي نقول بيريز حقا عطيني اكبر salaire في الفرقة وكثر من مبابي. راه ما يمكنش بيريز يعطيها لك لبزاف ديال الاسباب. اولا هي انك غدير ليه المشاكل، فهمتي؟ هذه هي منبع المشاكل، هو هذا. غيعطيك انت اكبر salaire، غينوض ليه مبابي من الجهة الاخرى وينوضوا اللعابه الاخرين حتى هما حقا زيدنا في ال salaire. واش كاين شي واحد ما تيقبلش الزيادة في ال salaire؟ راه ما كاينش. غينوضوا كاملين يقول لك علاش هو خدا وانا ما ناخذش، انا من حقي ناخذ salaire مهور. او تماما حنا راه كنلعبوا كره وتنعرقوا معاكم في ال terrain. نقدر نتفاهم هاد اللعيبة كون كان فينيسيوس داير واحد الاداء خرافي هاد جوج المواسم الاخرى وفهمتيني وشابكينها القاب، جوج المواسم خارجين ب zéro القاب، مواسم صفريه، وغادي عند بيريز كتقول ليه حقا عطيني اكبر salaire عندك فرقه لو بغيتي نجدد معاك. راه ما يمكنش، راه ما يمكنش ابن عمي. الاداء ديالك ناقص، عاد زيد على المشاكل في ال terrain وزيد على المشاكل مع المدربين، وفين غادي؟ فين غادي؟ عاد في الماتش ديال البايرن عاوتاني جالس تزيد في الهضرة هو بيلينغهام. غتجي تشوف الاجنحة ديال اوروبا غتلقى الاغلبية ديالهم الارقام ديالهم احسن من فينيسيوس اللي زعما تيعتبر راسو انه لعاب مهم جدا في ريال مدريد. غتجي تشوف الارقام ديالو والو معلم، الاداء ديالو ناقص ضعيف. ما يمكنش تقنعني على انه فينيسيوس هاد جوج المواسم هادو مقدم شي اداء اللي واعر. فينيسيوس راه من نهار خسر الكره الذهبية مشى، ما بقاش عاود رجع، كاع داك الاداء وداك ال niveau اللي كان لاعب به مشى، ما فهمتش انا مال. وهذا الشيء عاد راه من ورا الكره الذهبية قال لهم حقا غندير المجهود في 10 وغادي نرجع وغناخذها من تما معلم، ما بقاش ترشح اصلا. وجاي كتقول الرئيس عطيني اكبر salaire في فرقه، راه ما يمكنش. خاص شوية ديال المنطق، على الاقل تكون مقدم اداء واعر فرديا وتكون جماعيا ضاربين الالقاب. حتى على جيتي قلتي لي جات معاك، فهمتيني؟ كتكون هاز الفرقة على كتافك وما مخليش من جهدك في ال terrain، وانتم صاحبي الفرقة ما رابحه القاب، فرديا انت ناقص ارقاما وكل شيء، وفي الاخر جاي طلب رقم بحال هذا وكيتسنى من بيريز انه يقبل. راه ما بطبيعة الحال ما غيقبلش، وراه داكشي اللي قالوا الصحافة على انه راه رفض. ودابا باقيين كيتسناو المفاوضات فين غتخرج، واش فينيسيوس غيقبل بالشروط اللي عطات الريال او لا، شنو غيديروا معاه ما فهمناش. ولكن منطقيا الصراحة كنشوف بانه ما يمكنش بيريز يعطي هذا الرقم اللي باغي هو وهذا الطلب اللي طلب ليه هو، حيتاش كاينين لعابه اخرين بحال اللي قلت لكم غينوض مبابي يقول لك علاش هو ياخذ اكثر مني، انا ناخذ اكثر منه. déjà اصلا هاد اللعيبة هادي نايضه في الريال على ود هاد ال plan ديال النجومية، وانا فلان وانا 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 وانا، اللعب الفردي وكل شيء باغي يماركي، كل شيء باغي يبان هو اللي واعر في الريال. في الاخر الفرقة شنو هي اللي ضايعة؟ الفرقة هي اللي كتضيع، لانه ملي كيكون اللعب ماشي جماعي وما كيلعبوش على الفرقة وكيلعبوا على راسهم هما، فراه الفرقة automatiquement كتضيع. فملي كيكونوا اللعابه عندك مركزين على الفرقة والاداء الفردي ديالهم كيوهبوه للفرقة، كيخدم الفريق، فهنا كتكون غادي المسالة مزيانه وكتجيب القاب. الريال déjà عندهم هاد المشاكل هادو ديال التفاهم في ال terrain، واصلا عندك مبابي وفينيسيوس فرقه واحدة خاصك تلقى لهم حل. ولكن باش نقول لكم جماهير ديال الريال، لا كنتو كنتسناو انه فينيسيوس ولا مبابي واحد فيهم غيمشي، راكم غالطين. راه حتى واحد ما غيمشي فيهم، ما غيمشي حتى شي واحد فيهم. ما يمكنش الرئيس يصيفط واحد فيهم. باش نقول لكم شنو كاين، من غير الا ما بغاش فينيسيوس يجدد، واخا هو راه déjà قال على انه باغي يجدد وباغي يبقى في الريال، فيعني راه حتى واحد فيهم ما غادي يمشي، غيبقاو بجوج. الاشكالية فين كاينه؟ كيفاش غادي يقدروا انهم يلقاو الحلول، لانه لو بقاو بجوج راه نفس الاشكاليات اللي عاشوا هذا الموسم غيعيشوا الموسم الجاي، وزيد معاهم بيلينغهام جاو. donc هاد الاشكاليات هادو خاصك مدرب كبير اللي تجيبو وتعطيه الصلاحيات الكاملة وتوقف في الجانب ديالو باش يقدر انه يبني لك فرقه، واللعابه خصهم يتقبلوا داكشي اللي بغى يدير المدرب. الراي الاول والاخير خاصو يكون المدرب، اللعابه ما خصهمش يكونوا محميين من الادارة بحال اللي وقع في الوقيته ديال تشابي الونسو. المدرب كيشوف انه واحد اللاعب خاصو يدخل يلعب، خاصو يدخل يلعب، ما ينوضش لي الاخر يقول لي لا حق راه انا خصني نلعب، او لا شي اسماء خاصهم ضروري يكونوا في التشكيلة الرسمية، حيت راه فينيسيوس ومبابي راه ما يمكنش يكونوا في تشكيله واحدة. هاد الهضرة راه تقالت مرة وجوج وثلاثة واربعة وخمسة وستة وسبعة، وغتبقى تقال حتى يلقاو لها شي تخريجه ولا شي لعيبة ولا شي حل. دابا غنتسناو نشوفوا شنو غيوقع، واش فينيسيوس غيقبل انه يجدد بالشروط اللي عطات ريال مدريد. واخا زعما راه كنظن بانه غيكونوا عطاوه شي تهويره ديال المال، حيت راه غيجدوا معاه، اذا غيزيدوه في ال salaire، غير هو ما غيعطيوش اكبر salaire في الفرقة. هذه حاجة منطقية جدا. غنتسناو الايام الجاية واش فينيسيوس غادي يقبل المفاوضات، واش غتزيد طوال، وقتاش غادي يقبل فينيسيوس وغادي يجددوا العقد. فكنظن بانه الايامات اللي جاية غتكون حاسمة قبل من كاس العالم. كنظن هذا ال plan هذا غيتحسب، حيتاش غيبغيو يزربوا على ال plan صافي باش يعرفوا الريال شنو كاين، واش انت معانا ولا ما معناش. ما يمكنش يتسناو حتى لمورا كاس العالم، حيت خاصهم يحسموا الامور ديالهم باش يخرج اللاعب يمشي لكاس العالم يكونوا عارفين اللعاب معاهم ولا ما معاهمش صافي، باش يعرفوا، حيت بقات لي عام واحد في ال contrat ديالو، الا ما جددش دابا راه شهر 1 غيولي عنده الحق يتفاوض مع اي نادي. كنظن بانه فينيسيوس خاصو يكون منطقي شوية في الطلبات ديالو، لانه déjà الاداء ديالو ماشي مزيان، الصداعات في التيرانات مع الخصوم ومع الحكام ومع صحابو، وعاد زيد كطلب لهم طلبات بحال هادو. لعب بعدا كره مزيان، قدم داكشي اللي خاصك تقدم، طلع ال niveau، رجع فينيسيوس اللي كانوا تيعرفوا اللي جاب Champions League، عاد ديك الساعة طلب داكشي اللي باغي. انا بعدا هذا هو الراي ديالي وهادشي اللي كاين. هبطوا نتوما في les commentaires قولوا لي شنو بان لكم في الطلب ديال فينيسيوس، واش غيقبلوا ولا ما غيقبلوش. وهادشي اللي كاين، ما تنساوش ديروا like، partager الفيديو، وما تنساوش تابونا بطبيعة الحال، ونتلاقاو في فيديو جاي.